አዲስ አበባ ካብ ዝርከብ ስቱዲዮና ዕዙዝ ሰላምታና ተቀበሉ ክቡራት ተከታተልቲ ዚንካው ኢትዮጵያ ስታይል ቴሌቪዥን ዝፍኖ ዜና ነው ንምክትታልኩም ዝዕድም ምርጥ ከወደም ኣብ ዝሓለፉ 24 ሰዓታት ብዝተኻየደ ምርመራ ላቦራቶሪ 1303 ተወሰኽቲ ብቫይረስ ኮሮና ዝተለኸፉ ሰባት ተረኺቦም ኣብ ኢትዮጵያ ትማል ሰንበት ብዝተኻየደ ምርመራ ላቦራቶሪ ብቫይረስ ኮሮና ዝተሓቱ ተወሰኽቲ 1206 ሰባት ከም ዝተረኸቡ ሚኒስትሪ ጥዕና ኣፍሊጡሎም بمسار زي بإثيوبيا بتفارس تتحدث سبات قطرهم 58,672 كم بس مينستر عنا دكتور ليا تادس قلت أن أبزح حلف 24 ساعات حمشت مثلا حد السبات كابت حمام زحشهم تقولوا أبزح زوان 308 السبات هكفلي كن ذا اليوم زحام وخمس ركبوا تقلت سمويا كاميران قاعدة إنياتاتن فنوا أسرات وحسننا تفقد اللهم أبصرح فنوهم ربشاه وكتن كل على تابعهم تبعيلهم استأثروا 4 أوريترا زركبهم سمويا كاميران قاعدة إنياتاتن فنوا أسرات مثل وحسننا رخيبهم أبيت فردي أرادا بقصرها زقربوا سمويا كاميران قاعدة إنياتاتن فنوا أسرات مثل وحسننا قدر لهم زقربوا وطرعان بوغن بيت فردي دما بعصر تشيح وحسننا فقيد لهم الله بيت مخري فدريشن إثيوبيا أب تግራይ إيدو زأتول وان أبقعي وكبلا وهابت قال منجست تግራይ ويزوري لي عكاسا قلتن دحر دقيمن مرتا تግራይ فلطو زبن مننت تግራይ زوسنن تግራይ ترحي كبلا وهابت قال منجست تግራይ ويزوري لي عكاسا قلتن كم زفلت بيت مخري فدريشن مرتا تግራይ كم زي تفصمه يقصر كبل كلو أب زي ملكوتا أتيو كبلا وهابت قال منجست تግራይ ويزوري لي عكاسا دحر مقلاص أسئبن من نتز تግራይ مرتا تግራይ فلطو زبن حزب تግራይ ترحي كبلا أفليتن أبز حزوان منجست تግራይ حقتات يفقدلهم ناي مرتا منقسقاسات كم تفصمو زوسري يوم كبل بيت مخري فدريشن موسانن كوميشن مرتا متياشون حق منجست تحسي كبل مغلاص يفلات بيت مخري فدريشن بعصو اب زكايد اخيبا منجست تግራይ ناي مرتا كوميشن متياشو مس حق منجست صباي مخانو دحر مفلات منجست تግራይ فصمت أكلاتن مرتا كوميشن مرتا بزملكت زوص أواج مرتا زحلفوا وسانتاتن يفصموا زلو تكباراتن مستحق منجستي صابو سلزغونو بمسرت عنقط شعات قطر حدا حق منجستي إثيوبيا كم زي تفصم قطرو زي صنعو تفصمنا زي بلوم ينببال بيت مخري فدريشن بمولي دمصي ناي موداتا وسانه حريفولو يبل بيت مخري زوص مجلصي انتخون بزعبازي ملس زهابا حلافيت بيرو ركب منجستن كل تግራይ ويزورو لي عكاسا بوغنن أب تግራይ إيدنا يمتتاو تكبرات دو نغبلن أمرتا تግራይ أفلطو زبن من نزخبرن حزب تግራይ ترحي كبلا قليتن أب موداتا ويزورو لي عكاسا وساني بيت مخري فدريشن إثيوبيا إت بيت مخري أب العلي تግራይ زلو زمرر صليت زرئ الأواني دمايلن إثيو تيليكوم 500 بتصحيت زلوم سوول قحفتي بشركነት كم زأتو يقلص اللهم إثيو تيليكوم قال كفالون أول كتكال مسجارن توسختي كوربوريشن متكالن زلو كيدي قدماي مستر دكتور أبي حمد عبد استرخولو تجمجمن تقول أبزي 400 نتكالات عالم لخن مهاب كم توسنه دما تفليتو استرفع 500 دمان 5 والكسبات زقدف زي كونس كل إثيوبياوي كم عقمو كساتف مسؤول مخانو استرفع 500 بمنجستي كم زونن تقليتهم مرحي مسجاجري منجست السودان جنرال البرهان أسمرا أتيوم بريزيدنت لو علاوي بيت مخري السودان جنرال عبد الفاتح البرهان مس بريزيدنت إرترا إساياس أفورقي مزتا أسمرا كم زاتو مينستر زينا إيمان غورمسك حبيرم كلتيهم مرحتي أبا كلتيهم كالعود قديات كزرارو مخانم إتام مينستري تعيسهم إرتراب حزوان بزلوا صبق زمدناتات نتن بقداي قد بداس إثيوبيا الصحبة زلوا قبطي السودان إثيوبيا نمتعا صرح كم زلا يفلات إرترا دحر مودا أسرعت بريزيدنت نبر عمر البشير من السودان زنمرا زمدنا ناو نبوري مدلس مهلاو دحر مقلاس بريزيدنت إساياس أبو ورحا حملة ناي سلسة معالتات ناي سرح مفتح كايدو ناب قبطي قيشون كم زنوري زك قدمين قبطي مقاشون كعاب ورح السنة بالسودان ناي سلسة معالتو قعو مفتح بمكياد مس أبون برلو على بايتو السودان جنرال عبد الفاتح البرهان ترغيبهم زات يوم نيرم يوم أبتوان كلت يوم مرحتي أبا كلت أو ركبات أبا زباو قدياتن كم زاتيو يفلات سالي ورحملي حلقة ستاف حيلتات مثل غير إرترا جنرال فيليبوس يوهانسن حلافي هاجرو دحنت برجاج جنرال أبرها كاسان زحزو كجلو لوخي إرترا السودان وصحو يذكر إتل على أزاز سراويت مستقلال حلقة ستاف سراوي السودان ليسران جنرال محمد عثمان الحسينن دايركتور أقل قصر ليا السودان ليسر جنرال جمال الدين
عبد الموجد ترخيبو 5 زراربت صفصف طقيسو نيرو أستراليا بوحدو 85 مليون بالقات صرا كورونا فيروس كم زفريت فليطا ثم عبي تسفات غير لهم زلو كلتا فتنسات كتابات كوفيد 19 عوتات كوينم تترخيبهم بوحدو 85 مليون بالقات كم زفريت فليطا لام قدامي مينستر سكوت مورس كتابات عوت كوينم تترخيبو هاغروا بخلتشن 85 مليون بالقات كتابات كتركب زخل كلتا وعلات كم استفرارمت قليصهم قدامي مينستر موريشن هاغرو تفرغن متو لستات حدث 4 بليون دولار امريكان كم تقمتو يقلص عليهم باركس كبرات عزبتين لهم زحزنيم زينات تابزي كنزازمينا مصرفنا اسات مدبات حرقكم بكنيك السلام برخ مشاد